خميتي شكاين واش دعوا ديك الطحية هادي عندهم زين راه والو. لا عندي العود كحل ولا عندي هذاك الشيء. ها هو هادي يجي يضرب، هو هاد كلاب خضر. شتي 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 العالم مو السوبر. هو هذا السوبر. شتي شتي هو لابس الخضر. ما كنبيع ما كنشري، عندي على ثلاثة ديال الخير. الطريق الاولى كنشعل المراية، الطريق الثانية تعيط بنت صغيرة عمرها 8 ديال السنين، اذا ما خليت دابا تبكي القلب. هاد البنت كي كتهضر على في الجورنال، كاين اللي شافها على الشاشة ديال التلفزيون مؤخرا. قبل ما ندخل بنتي وصلت الناس على قضية المرايات ديالهم. يلا يلا تفرجوا المرايات، انا عندي 17 مراية. هاد المراية الثانية جابتها وحده مصروف اليوم كنتي في الرحبه. جينا واحد 100 ريال، حنا غنخسرين معكم دقيقة مجانا، راه كاع ما كنخدموا راه. دابا اللي عنده الجنون يدخل 24 الله يفرحك، انت مرضي الوالدين، ولكن الخطا وليدي الله يبارك فيك ولدي الامين. نهار تزوجتي بمليكه شي قبل زواجكم وشي ما قبل، تزوجتي على قضية وليدي. هاد الحمار ما كيديرش يجري. يلاه شرا هذاك مول الدروكري، واحد مول الدروكري في الغزوة. شكرا سي عز الدين بن عدي. يلا نقدم غير محل خاوي على بركة الله. هاك ابراهيم هاك. صافي صافي. ايوا لاباس، بقى هذا اللي من هادشي. شكرا سي محمد. فرقات سيدي احمد السيف سعيد غناس، تحية ليه من هذا المنبر. خير حفيظ الله السلام يا الله. بارك الله. شكرا الطائفة الرجراجية، شكرا أخي الزائر الكريم، شكرا أخي الفارس الكريم، شكرا أخي المقدم الكريم، شكرا لكم على هذه الصورة الرائعة. أيضا الشكر موصول إلى جمعية أجيال للتربية والثقافة بشراكتها مع الجماعة والمجلس الإقليمي. شكرا. صحابي الجمال الان هو اللي غادي يستعد باش يدخل المعركة، يعطي ديالك. بديها دخل المحرك. ايوه.